السلام عليكم حبايبي قليباتي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم اليوم بفيديو اللي هي بقلاوة. بقلاوة نعم، مو زلابية، لا اتوهم بيهن. بقلاوة. عندنا فستق حلو راح انطحنه، بس الطحن راح يكون خشن. نطحن الفستق طحنه خشنه وراويها لكم واخليها على صفحة. طحنته طحن خشن مانو ناعم. هو علي الزبدة، يا الله الريحة. مو على الأخير خليتها حارة بس احترت، ريحتها تخبل الزبدة. البقلاوة لازم يا زبدة، شو يسمونه الثاني هذا؟ دهن، نقول احنا قبل بالعراق كنا نستعمل دهن جنى. شو يسمونه؟ والله شو يسمونه انتم؟ دهن مو زيت. البقلاوة ما تستعمل لها زيت لانه الزيت راح تعزله، عارفين شلون؟ انا هسه ما استعمل دهن. شو يسمونه؟ سمنة، اعتقد يسمونه سمنة، اسمه سمنة الدهن. لا انا هسه زبدة موعتها. ندهن الصينية شوية زبدة هيك. هاي طبقتين. ما أذبه أنا هذا الزايد، ما أقصه، يعني ما أقصه. يا جماعة لك خليه، يعني نحتاج لنا فد 15 وحدة من الورق، 15 20، يعني طبقة ورق يحتاج لنا. تمام، أنا عندي خيرات الله يعني كاملة هي. هذه الطبقة أحطها هالصفحة لأن أنا سويت طبقة من هالصفحة هاي، أسوي من هالصفحة طبقة. تمام تمام يا عيوني يا عيوني يا عيون ماما. يوك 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 يوك. كيمي كيمي كيمي. نم نم، أسوي لك نم نم. نم نم. والله جاء على بالي أسوي، أنا عندي موجود. نم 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 نم. إي مامي نم نم. إيه بيت. ما عجب الورق. كله عندك يا أنت. لا لا لا. أقص. هذه يوك، هذه يقصونها على مود التصوير يطلع أحلى أو ترتيب، بس لا ما نحتاج نقص يا جماعة. أقدر أني أطلع الزايد وأقصه. لا لا ما هيجي، لا أكلفكم. أنا وصفاتي سهلة وبسيطة وما أكلفكم هيجي مواضيع أبد، يعني تدبون الزايد لا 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 ما أحلاها. فستق حلو مطحون خشن طحنته. احنا على باب شتاء هسه، ملتهين بالنساء والله، ملتهيات في البيوت. رتبنا نضحي للشتاء. ريحة الزبدة، ريحة الزبدة يا جماعة، ويلي. زبدة 250 غرام، وذبيت عليها زبدة قطعة صغيرة عندي. زبدة على فكرة، زبدة عربية يعني عراقية. قطعة. جماعة إلها أنواع وإلها نقشات، فدوم أنزلكم النقشة بس. إيه يا ماما، إيه يا ماما، إيه يا حبيبي، يوك أنزلكم نقشات إلها برمة سهلة هاي للبنات، يعني الحابات يسوون مثل عصرية مرات بالليل ونظيفة، يعني شغل بيت نظيف. نعم، آخذ ورقة واحدة بالترتيب، ورقة واحدة، تمام، ورقة واحدة بالترتيب. نم نم. اللهم صل على محمد وآله. أذن العصر، بس مثل العصرية حبينا نسوي حلاوة، تمام، سويتها. يقول لها رجع ياك بسم الله. شلون تردون تقصونها؟ قصوا، لا ما تقص هاي. شلون تردون تقصونها؟ طويلة، مربعات، حسب انتم شلون رايدينها. ولا كيكة، كيكة. نعم، كيكة، كيكة هاي، نعم. كيكة، كيكة. نعم، كيكة، كيكة. وات كيكة. نم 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 نم. نعم، كيكة، كيكة. شو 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 شات شات شات. نعم يا ماما، كيكة. كيكة. وصفة سهلة وأسهل منها، وأكو بنات يحبن يتفننن، يحبن يتفننن، يعني مو كل البنات يعني يردن سريع، أكل سريع، أكو يحبن يعني يتفننن، يردن يسوون. أنزلكم فد يوم، لأنه صراحة أنا هاي مستعجلة عليه. ليش مستعجلة عليها؟ بس صبر، أنا نسيت هاي ليش مستعجلة عليها، لأنه هريتها للبيت، تمام، وعندي طلعة حابة أسويها للبيت قبل لا أطلع، يعني ما وحبيت أصورها، قلت خلي أصورها وياكم. هاي تيابس، تمام، نغطيها، قلت خليني أصورها، خلي يستفادون منها. الورق موجودة بكل بيمات الورق الحلويات ورخيص. نم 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 نم. نعم، نم نم. نعم. رشنها زبدة. الورق بسرعة يبس، لازم نحافظ عليه. بقلاوة سريعة وسهلة، هي إلها نقشات وإلها، أنا أسويها نقشات والله مرة سويتها زميلتي، سألاتها هنا عرفاتها مالت بيت، يعني حطت بالماعين والتوزيعة، سألاتها عليها نقشات تفنى، بس هسه سريعة والله ما استغليت الفرصة يعني أصورها، ليش لا؟ حبيت يعني امبارح حبيت أسوي، كان عندي شغل والله، قلت أنا مسويتها خلي أصورها لكم واستفادوا منها. حبايب البنات اللي الزغار هذني اللي بعتين شابات يحبن يسوون النقشات، مو كلها، يعني أنا سويتها سريعة، يعني حلا سريعة ناكلها، عارفة شلون عصرية. لا هاي البنات الله يحميهن، أمهات 18 و19 هذني 16 و 15 الله يحميهن لهاليهن، هذني يحبن يتفننن. فالآن هاي نزلتها سريعة سويتها البيت، إن شاء الله أنزل نقشات، حتى لو كنت بسيطة يعني أسوي نقشات أنزلكم شلون تسوونهن. راح أخذها على الفرن، درجة الحرارة 180، من 200 وجوا، يعني ما نصعد عن 200، لأن احنا نريدها تستوي، ما نريد نحركها وبطنها بعد، يعني نريد تستوي هادئ، وتاخذ 20 دقيقة 25 دقيقة حسب الفرن. ها. تاخذ 30 دقيقة حتى هي حسب الفرن. هاي يا قلبي كملت، خلت لها 20 دقيقة بالفرن بال oven. تمام. ورشيتها الشيرة. اني هاي سويتها إن للبيت وحبيت اصورها واراويها لكم للي حاب، سهلة وبسيطة وسريعة، ما اخذت وقت من عندي، يعني الوقت 20 دقيقة بالفرن فقط، سريعة. بس اوعدكم ارجع اسوي لكم بقلاوة على نقشات، يعني نقش البنات اللي يحبن يعني سووا النقشات وغيرهن. شوفوا شلون ذهبية وجميلة ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي جماعة الطبق الحلو، طبق عصرية، ماعون بالعراق نقول احنا ماعون، ماعون عصرية حلا، اللي مختصر بعضها شايفين يقول له ماكو حلا، وهاي زوجي يسويها يقول لي اياها ماكو حلا. بقلاوة نظيفة وسهلة وسريعة، يجي خطار، حابين انتم بالبيت يعني تسوونها. قلت لكم مثل ما قلت اوعدكم اني انزلكم يعني فيديو نقشات اسوي لكم. هاي مجرد سويتها انه سريعة وكنا على قلت لكم على باب يعني احنا شتاء. اذكروا الرسول الف الصلاة والسلام بالتعليقات، صلوا على النبي، حلو ذكر الصلاة على النبي، نطهر حلقنا بالصلاة على النبي. واذكروا لي بالتعليقات شنو الحابين انتم. الشيرة انا قلت لكم عليها، قلت لكم من بداية الفيديو، قلت لكم الشيرة ترى يعني البقلاوة او الزلابية تكون شيرتها ثخينة، عفوا الداطلو والبقلاوة، قمت انتهت علي، داطلو والبقلاوة تكون شيرتها ثخينة، بس كمان باقي الحلويات مثل السمبوسة، مثل البقلاوة لا شيرتها خفيفة، يعني مو خفيفة خفيفة بس مو مثل شيرة الداطلو والزلابية الثقيلة، عارفين شلون؟ هم اسوي لكم اذا حابين يعني لكم رغبة وحابين اسوي لكم مقادير، لان هواي يعانون من شغلة الشيرة اللي هي قطر يسمونها بعض الدول. اذا حابين ماكو اشكال يعني اسوي لكم، كتبوا لي بالتعليقات واسوي لكم مقادير، وما تطول على النار، 5 دقائق، لا تاخذ 10 ولا تاخذ 20، 5 دقائق، من 5 دقائق حتى 8 دقائق وخلص. شيرة مضبوطة وسهلة وبسيطة للحلويات، وكل حلاوة إلها شيرتها. اذكرونا أهم شي أريد من عندكم like وتعليق واشتراك وتفعيل الجرس، كبروا لي قناتي وكبروا عائلتنا، وخلنا نكبر سوا، أنا وياكم خلنا نكبر سوا. لا تنسوني بالاشتراك و like وتعليق، انتظر منكم هذا الشي. إذا حابيني راح أشوف أنا هذا الشي تعطوني إياه، لأن هذا الشي عن جد يفرحني، يسعدني اشتراككم، يسعدني لايككم، يعني أفرح من أشوف هذا الشي. وسامكم العافية حبايب قلبي أنتم.